السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ كلشي مزيان؟ اليوم ان شاء الله بغيت نوجد واحد التحلية وقلت علاش ما نشاركهاش معاكم. عندي هنا ال fraise، تحلية ساهله ماهله، غير يبردوا بها الوليدات وصافي. عندي هنا ال fraise، غندير معاه الماء، غندير معاه الماء وغندير السكر سنيده على حساب الذوق، كل واحد والحلاوه اللي باغي. سمحوا لي راني كنصور بايد وكنخدم بايد. صافي وغنطحن. صافي طحنتو، شوف صافي ندوق واعر. صافي غنكبوه هنا في هاد الكاسرونه. وغنزيد عليه النشا. صافي دابا غنزيد عليه واحد 2 معالق كبار عامرين ديال النشا. هادي ما عامراش، المعلقة الثانية غنزيد هاد شوية، وغنزيد سكر ديال فاني. صافي غنخلط بالفوي مزيان. كنتمنى يكون الفيديو كلشي واضح فيه. راه تحلية ساهله غير كنبردوا بها في هذا الصيف، والوليدات كيبغيو هاد التخربيق هذا. قلت علاش انا ما نشاركهاش مع المشاهدين ديالي. صافي دابا غنديها فوق البوطه طيب. صافي انا جبت هاد ال fraise يطيب هنا فوق البوطه. المهم دابا غندوزو نصاوبو بسكوي. ها هو هاد بسكوي هذا، كاين هذا وكاينه ماريا. انا كندير هذا ولا كندير ماريا. انا خديت ال hachoir غنفرتت فيها هاد البسكوي هذا. ثقوا بيا راه هاد التحلية كتجي لذيذة ما تشبعوش منها. ديروها باي حاجة عندكم في الدار، اي فواكه عندكم في الدار ديروا بها التحلية هذه. نطحن نص. صافي ها هو طحنته كامل، طحنت ديك الباكيه كاملة طحنتها. ذوبت هنا الزبدة واحد نص كاس بحال ما هكاك. صافي غنخلطها مزيان تدخل ديك الزبدة مع بسكوي. نقدم ايدي. صافي خديت الكيسة اللي غنقدم فيهم التحلية هذه. اي كاس عندكم ضغطوا به بحال هكا باش هذاك البسكوي يشد بلاصتو. صافي ها هي الكريمة تصاوبات ديال الفريز. صافي دابا غنبدا نكب في الكويسات ديالي. باقا سخونة شوية. دابا غندخلهم الثلاجة يبردوا واحد شوية تتشدد الكريمة راسها، عاد من بعد غنصوبوا الكريمة الثالثة. صافي دابا غندوزو نصوبوا الكريمة الثالثة، ساهله غير بال flan. انا عندي هذا ال flan هذا ديال الكراميل، نتوما اي flan بغيتو ديروه ديروه. انا غندير هذا ال flan اللي عندي موجود، عندي ديال الشكلاط ولكن انا ما كنبغيش ال flan ديال الشكلاط. صافي السكر كما قلت لكم على حساب الذوق، ديت واحد 3 المعالق. صافي غنديه فوق البوطه حتى يطيب. نشعل عليه البوطه. صافي وغنخليه يطيب هاد الفلان مزيان. اصلا هاد الفلو هذا هو عاقد غير بوحدو، ها هاد الفلو ديال المانيا ماشي بحال اللي عندنا هنايا، عاقد بزاف. صافي ها هما الكيسان، ها هما جمدوا، ها هو ال flan جمد، سمحوا لي ال fraise ديالي جمد. دابا غنزيد عليه هاد ال flan. باقي ما بردش مزيان. صافي دابا غندخلو يعاود يبرد ونزوقو بال fraise من الفوق. المهم التحلية ديالنا ها هي وجدات، هما الكويسات هما بردو، هما جاو كيشهيو شهوة منهم. كنتمنى تجربوا الطريقة اللي درت، راه كتجي زوينة وغزاله بزاف، وكنحتاجو في هذا الصيف شي حاجة باردة نبردو بها. علاش ما نخربقوش التخربيق لوليداتنا، ساهل ماهل كلشي عندنا موجود في الدار. المهم انايا غندوق ان شاء الله منه وغنرد عليكم. المهم راه لذيذ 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 بزاف بزاف. انا غندوق واحد المعلقة ونرد عليكم كيف جا. بسم الله. واعر، مازال ما وصلش لديك بسكوي اللي لتحت، خصني حتى نكمل هادشي اللي هنايا. المهم بالصحة والراحة، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد.